خلال عملي على هذا المشروع قمت باستخدام مجموعة من الفاميليز، خليني أقول، أو البلوكات الموجودة من الإنسكيب. جاني بعض الأسئلة عليها إنه كيف أنا بقدر أستخدمها وشلون عم تطلع الصورة معها. حاليا أنا هاي الأشكال الموجودة بالمنظر هذا بسبب إنه أنا جايبها من الإنسكيب. طبعا أنا منزل إنسكيب كبلجن زي اللومين زي التوين موشن. وحاليا راح بس أفتح على الأسيت لايبراري. كل الفاميليز إذا بدي أسميها فاميلي أو بلوك موجودة عندي بالأسيت لايبراري. راح أعمل ستارت مشان نقدر نشوفه سوا على الانسكيب للمشروع ونعمل مقارنة بس هيك بسيطة مع التوين موشن. حاليا أنا بس عم أفتح الانسكيب. حاليا فتح عندي الانسكيب. طبعا الصورة بهالشكل بسبب الإعدادات اللي كنت أخذها أنا. خليني بس أتكلم شوي أول على الأسيت لايبراري. طبعا وقت اللي شغلنا أو فعلنا الانسكيب فعلت الأوامر الباقية تبعته. حاليا بالأسيت لايبراري إذا بروح لعند الليفل 1 مثلا، خليني واقف مثلا أنا، أو الليفل 2، بفتح الأسيت لايبراري بلاقي عندي كتير من الأشياء موجودة هون. طبعا لازم يكون موصول على النت مشان أقدر أفتح هاي اللايبراري الموجودة. خليني نقول أنا بدي أحط هاي الفيس هون أو المزهرية الصغيرة. راح فقط أعمل لها بليس بهذا المكان مشان أقدر أشوفها. راح أعمل سكيب أول مرة، بعدين سكيب تاني مرة مشان يسكر اللايبراري. وعلى الانسكيب دايركتلي أشوف عندي هون. شوف عندي المزهرية. خليني بس أول شي أضبط الإعدادات بظبطها من خلال الجنرال سيتنج. بروح لعند فيجوال 1. بعدين أشوف الإيمج اكسبوجر النزلة. أشوف اللي صار عندي. فيني دايركتلي أصغر، أعمل مانيمايز لهي الشاشة. فعل هذا أيضا. أشوف الاكسبوجر شلون أنا عم أخفف من هون. أقول له أوكي. هذا كان الحقيقة بس الفيديو عن اللايبراري الموجودة. إذا بشوف أنا الفاميليز، يعني الحقيقة أنا شايفه قوي للبرنامج مقارنة بباقي البرامج. ويعني وهدفه أنا بوصل لي الفكرة اللي بدي إياها. حاليا بنزل بشوف الصالون. يعني عم وصل لي الفكرة اللي أنا بدي إياها. حاليا لسه طبعا ما حطينا الفينيشينج، ولكن هذا اللي صار لحد هلا. للأسف وقت اللي عم نستخدم هاي الفاميليز، تمام، أو هذا النوع من الشغل، فأنا ما عم بقدر أستخدم أي برنامج تاني. يعني أنا حاليا فعلت التوين موشن وفتحته على التوين موشن، طلع عندي بهذا الشكل. حتى لاحظت أنا وعم أتحرك يعني أنه في بعض الماتيريال المفقودة وبعض الأشكال شلون بتطلع عندي. يعني الأشجار وما أشجار اللي موجودة اوريدي من غير برنامج تبعت الانسكيب ما عم تطلع عندي، عم تطلع بهذه الأشكال. حتى جربنا على اللوميون كمان نفس الأمر. فاجأت الحقيقة إنه حتى في بعض الأشياء ما طلعت عندي مثل المغسلة هون. فهي فقط كان إنه كلامي عن الانسكيب وشلون أنا بقدر أستخدمه. هذا أظن كان كل شيء لفيديو اليوم. أظن تكونوا استفدتوا من هذا الشيء، إنه نزلوا الانسكيب وتبلشوا تشتغلوا عليه، لأنه سريع جدا، يعني جدا سريع. خلال فقط أنا راح أفتح أجين الانسكيب لايبراري وأحط أي شيء بدي إياه. خليني ممكن أشوف بيبل فيميل. شوف مثلا هون أي شيء موجود عندي. شوف الميل أجين. أنا ليش رحت على البيبل ما نعرف هون، ولكن اوكي. شوف أي شيء موجود عندي. ممكن بدي أجيب ممكن مخدة صغيرة ممكن أحطها بداخل، ممكن على التخت. أروح حاليا على الانسكيب. كمان أظن ما عملت إلا بليس.
وممكن تحت التخت أنا عامل له بليس. أيوة موجودة هون. ثلاثين، أربعين، أعمل له بس أرفعه بهالشكل. حاليا موجودة عندي هون. يعني شايف أنا الريالستيك تبعتها جدا مقبولة، خصوصا إنه وقت بقدر بعمل لقطات يعني، بقدر أعمل لقطة جدا يعني هذا امبارح كنت شغال عليه وأخذت له الحقيقة لقطة بهالشكل هذا يعني، وطلعت جدا ممتازة. حتى الرفليكشن الموجود يعني أنا الحقيقة عن جد مبهور فيه، خصوصي هون على نفس